السلام عليكم ومرحبا بكم من جديد في قناة شهوة سهام. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى الف خير. جيت اليوم بغيت نشارك معكم واحد الوصفه اللي هي سهله وبسيطه. وجبه اللي ممكن تناولوها في الغداء ولا في العشاء، يعني ممكن نرافقوها بسلطه كما ديما، نرافقوها بمقبلات. ان توكا هاد الطبق هذا تاع لي بات اللي غنشارك معكم مع الكروفيت بالصلصه البيضاء كيجي هائل ولذيذ. وهذا الطبق هذا نقدروا يعني نحضروه في نهار اللي ما عندناش الوقت بزاف وبغينا ناكلو شي طبق اللي يكون سريع ويكون لذيذ في نفس الوقت. والمقادير اللي غادي نحتاجو الوصفه تاعنا، غادي نحتاجو هنايا غادي نحتاجو باكيه تاع لي بات. انايا استعملت غير 250 غرام، واخا غادي نسلق انايا في لا فيديو غادي نسلق لو باكي كله، يعني في 500 غرام، انا نستعمل غير النصف. وهنا غادي نحتاجو الملعقه كبيره تاع الثومه وملعقه كبيره تاع الدقيق، وغادي نستعمل هنايا 3 معالق كبار تاع لا كريم فريش، والقليل من معدنوس وبصله صغيره، و3 معالق كبار تاع فروماج غابي. وغادي نستعمل ملعقه كبيره تاع الزبده والاعشاب المنسمه. وغادي نحتاج 250 غرام تاع كروفيت وعلبه تاع الفطر تاع الشامبينيون. ممكن تستعملوا تاع المعلب الا عندكم ولا كونجلي اللي متوفر عندكم. وهنايا غادي نبدا على بركه الله. غادي نبدا بلي شامبينيون. غادي نحيد ليه هنايا غادي نحيد ليه هاد القشره تاعو بهاد الطريقه. يعني من قبل كنا غير كنمسحوه وكنحيدوا ليه قشره بهاد الطريقه وكنستعملوه، ولكن دابا ولينا كنغسلوا كلشي اللي جبنا خصنا نغسلوه. مهم ماشي مشكل. انا هنايا حيدت ليه القشره تاعو كما لاحظتوا معايا من بعد ما مسحته. غادي نغسلوه، غادي نديرو هنايا في واحد لو بول، وغندير فيه الماء والملحه والخل الابيض، يعني غادي نخليه واحد 5 دقائق. ومن بعد غادي نغسلوه بيديا، يعني غادي نفخوطيه شي شويه، ومن بعد غادي نسقطرو يعني في الباسواغ وغادي نمسحو، وغادي غادي نقطعوه بهذه الطريقه هذه اللي كتشاهدوا معايا. وفي المقادير نسيت ما قلت لكمش، انا استعملت كاس تاع مرق الحوت، ولا ممكن تستعملوا ضمات البنه تاع الحوت. فوالا انا قبيله في المقادير نسيت ما ذكرتوش لكم. هنايا من بعد ما ساليت تقطع تاع لي شامبينيون غادي ندير الزبده في القاميله باش غادي تذوب معايا، وفي نفس الوقت درت لي باتي تسلقوا مع الماء والملحه على الجانب. انايا في هذه الوصفه هذه درت لي بات. نتوما ممكن ديروا سباغيتي ولا تاغلياتيل ولا ديروا الرز، كتبقى على حسب الذوق تاع اي واحد. هنا من بعد ما طابوا كنديرهم في هذا الباسواغ باش غادي يستقطروا، وغادي نتركهم على الجانب. انا دابيتود في هاد لا روسيت كندير تاغلياتيل، مي اليوم بغيت نديرهم بلي بات باش نبدل شي شويه. هنا من بعد ما درت الزبده والبصله والثومه وخليتهم يعني غير كيدبالوا، ما كنتسناوش هذيك البصله يعني تولي لينا حمراء ولا طيب معنا، غير كتدبل شي شويه. كنديروا لها شامبينيون من الفوق. من بعد ما ضفنا الشامبينيون غادي نضيفوا ورقه سيدنا موسى اللي كتعجبو، يعني كتعطي واحد الذوق زوين مميز. وهنايا غادي نقلب هاد البصله تاعي مع الشامبينيون باش يتمزجوا عندي، وغادي نتركهم واحد 5 دقائق بين ما هبطوا ليا شي شويه الشامبينيون كما كتشاهدوا معايا. واخا كتكون لا كونتيتي كبيره من طبيعه الحال غير كيدبالوا كتولي لا كونتيتي صغيره. فوالا وهنا غادي نضيف لهم لي كروفيت تاوعي، وغادي نضيف لهم اعشاب منسمه والملحه والبزار والقليل من المعدنوس، وغادي نترك شي شويه للتزيين. وفي الاخر تاع يعني فاش غادي ندير الكريمه تاعي غادي نضيف لهم شي شويه في الاخر باش كتبقى النسمه تاعو باينه عاطيه لوغو تاعها.
فوالا هنايا غادي نقلب هاد لي كروفيت تاعي بهاد ملعقه خشبيه. فوالا وغادي نخليهم واحد 2 دقائق، يعني كروفيت ما محتاجش بزاف طياب، مادام هذاك كاع اللي عندنا سخون بزاف، يعني راه غير البصله والشامبينيون غادي طيبوه مع البخار اللي كيطلع من لاكاميل تاعنا. وهنايا ضفت لهم مرق تاع الحوت، ومعدنوس. فوالا ما غاديش نساو الملحه والبزار واعشاب منسمه. وغادي نضيف لهم ملعقه صغيره، ملعقه كبيره ديال تاع الدقيق. من بعد ما يعني الماء شي شويه غادي تنقص لا كونتيتي تاعو في الكاميله، يعني غادي يتبخر شي شويه، يعني غادي يبقى النصف تاعو تقريبا. غادي نضيفو ملعقه كبيره تاع الدقيق وغنحركو مزيان. هنا راني ضفتها، غادي نحركو مزيان يعني باش ما غاديش يتكركب معنا هذاك الدقيق اللي حنايا ضفناه. وهنايا غادي نزيد لا كريم فريش. هنايا راه وجد عندي الطبق من بعد ما ضفت ليه ملعقه كبيره تاع الطحين وحركتها مزيان باش ما تكركبش ليا في هاد لاصوص تاعي، يعني خصكم تحركوا مزيان. وهنايا غادي ضفت لا كريم فريش، غادي نحرك بهذه الطريقه هذه. من بعد ما درت الكريمه تاعي خليتها شي شويش فوق النار واحد 2 دقائق وطفيت عليها. انا هنايا نقصت شي شويه تاع الكريمه مع الشامبينيون والكروفيت، خليت شي شويه على الجانب ها هو كما كتشاهدوا معايا. غادي نضيف هنايا الفرomاج، وغادي نزيد عليه لي باط ونزيد عليه القليل من المعدنوس. وغادي نخلط الكل، يعني باش غادي هنايا حيت ورق سيدنا موسى. فوالا غادي نخلط الكل. وهذاك الشيء اللي خليت يعني على الجانب غادي نحطو اكوتي بالنسبه للناس اللي كتبغي الصلصه بزاف في لي بات، يعني كتبقى حتى هي على حسب الذوق. كاين اللي غادي يبغي يخلطها كلها بنفس الطريقه وغيتناولها، كاين اللي ما كيبغيش الصلصه تكون بزاف في لي بات وكيبغي هو يضيفها لراسو، وكاين اللي من عشاق الصلصه يعني كيبغيو يفزقوها بزاف. المهم انا هنايا غادي نحط هاد الصلصه تاعي، غادي نحطها اكوتي في الطبق باش اللي بغى يزيد ممكن يزيد راسو. فوالا هنايا من بعد ما نقصت النار فريمون النار مهيله باش غادي نقلب هادشي، يعني باش هذاك الفرomاج تاعي غادي يذوب مع هاد لي بات. فوالا هنايا كتكون لي بات تاعي وجدات كيوجدوا على هاد الشكل هذا. فوالا كيبقى داك معدنوس باين في لي بات تاعنا اللي كنضيفوه في الاخر. انا هنايا زينت لي بات تاعي من الفوق بشي شويه تاع فرomاج غابي، وحطيت على الجانب الصلصه مع الكروفيت الا بغينا نضيفو، وزينتهم بشي شويه تاع معدنوس. كتبقى اختياريه، ممكن تزينوا بشي شويه تاع الاعشاب منسمه، ممكن ما ديروا والو لان راه ديجا درنا كلشي في الصلصه تاعنا. كاين اللي غادي يبغي يضيف ملعقه صغيره من العصير تاع الحامض لهاد الصلصه، ممكن لانها كتجي زوينه، كتجي لذيذه وسي. فوالا وبهذا كنكون انا ساليت الطبق تاعي معكم اليوم، طبق اللي هو غابيد، اللي هو براتيك، اللي هو سهل وطبق بسيط وكيكون كافي بالغرض، يعني كيكون لذيذ. صدقوني الا جربتوه ان شاء الله ما غاديش تندموا. وان شاء الله بهذا كنقول لكم شكرا بزاف على المشاهده، شكرا على لي لايك، شكرا على لي كومونتير. وان شاء الله بالنسبه للناس اللي كتدخل جديده تنضم لينا مرحبا بها، وما ينساوش يفعلوا الجرس
باش يوصل لهم كل جديد القناة. وبهذا كنقول لكم شكرا بزاف، مع السلامة، حتى وصفة اخرى ونهار اخر. خليت لكم الراحة، تهلاو في راسكم.